وأولاتهم بمجد واتساب تزازي محلال فلهم واتساب ممراتهم تصدقوا وحسنت سلزلوي مغنيات خالق سبايريوني بريدوان حسين تمرح زلا قجلة سرحة حنتيا كل زينان تمتنا بإرتنا متمزاز مكفا مدخم أبنت مسن نوسد زبعولات آتي زلو بالسجنا بارتي نغازيتنيا إبي زغونت موديل لولا غزو أسيروا انتاي كوينون تملكا نايتن كاب يونيفرسيتي دوم بيدولو تجوي 10 شعات تدك آنسيو كبيرو موصنحو مستير مسحان تقابتن تجوين زنبرا برتقوان تمسغن تبهلت قال محتتاب زغبرتلو تندك آنسيو نعمتن فرغان زاكل أسدما مزخونه قفعن صوتا عمتن كم زغطمن قالون زيتدني تنسي أقاطيمون كم زلون سلازقالعتين بلوكم إذا قجل ريدوان حسين كا إذا زينا نناي فانو قال سندا دخي وسخلو مفرح نزن مشفان وانا EBS إيرتراوي وخبل جمهور لكم نسو ترى يكونن حدا غبزومنا أورومو سراويت ميديا كابتا وجل ريدوان حسين زغونت محبر على فيسبوك قطو زلطفو دمانره لولا غزو يبل نا إيرترا ناي قبن محبر ناي زي حقاو دولار أشرافي ناي ريد ستار وناني قوالو خدكون انكلا ناي EBS وناني إيرتراوي أمان فصحات عندما بعلت بيتو يا نتيدروس كاسهون مالت تيدا أفرو دما نبعلت بيتو حافتا آيبن مقدس دبساي دما ناي إيرترا ناي هاقراو دحنت بعل سلطان دبساي تسقاي قوالو آي غطن ازيا كم زلاتا لطفا تباهيلا استوهبو تصحفتيا ازي هوتو تصحف زي مبار قجل زريهون تشومي زسرحلو زلو زمته مو قيمو زنبرمو زفشلناي ود بشاشاناي ميديا ارمي انتاي مسل دما نره سراويت ببلصقنا بديس አበባ ዝቆመይ سراويت ميديا بلصقنا ناي حاسوت حبريتاتات بمزرغح اتጉጅለን ዘይተበሮ ሰባም ምጽላም አጀንዳታትን ድሌታትን ቆሞን ናይ ሓፋሽ ሪኢቶን አተሐሳስባን አምጥምዛዝ ዝተፈላላዩ ናይ ሓሶት حبريتاتات ጽልና ፈላላይን ዝፈጥር ትሕዝቶታት ዘለዎ ማሳእል ጽሑፋትን በመዝርጋህ አማ ማህበራዊ ሚዲያ ከም ዝደጋገሙ ጌርካ ብርቱዕ ጽልዋን መፍጣር ዝተመስረተ ጉጅለይ سراويت ዝበዝሕ ስራሓቱ ብናይ ሓሶት አካውንታት ሰርሖም خون እንከሎ ገለው ስናት ፍሪ ዝበሉ አባላቱ ግን ብናይ ባዕሎም ማለት ስሞምን መንነቶምን ዘሎ ገጻት ጌሮም ናይ ሓሶት حبريتاتات ታምብታን ሰርሑ ዝርጋሕና ሰራዊት ክሳብ ወረዳታት ይዝኸይድ ሓለፍት ናይ ወረዳታት ድማ ነቶም ኣብ ትሕቲኦም ዝርከቡ አባላቶም በመገድ ዋትስአፕ ትእዛዝ የማሐላልፉሎም ዋትስአፕ ምምራጾም ጸጥታው ሕስነት ስለዘለወይ ምክንያቱ ካልእ ሰባይሪዮኒ قال إذن ميديا سراويت توهبهم تلخوتات مسنري إذا قلنا ناي ميديا بشد الشلكات 10 ناي ود بشاشة ناي بارلاما وعلون خملاخع عمام توهبوه أبزز قلنا ببلصقنا استداولو 93 كومنتات 26 سئلتات تعديلو أم تصبق اسم ود بشاشان بلصقنا بارلامان تسميدو غني تمساسلت عينتات كومنت كساب ابناي إثيوبيا برودكاستينج كوربوريشن ABC مدبات كم زفنو غينو أبناي ترى 10 شمونتنون تمساسلت سمناي مصبق سرحت غيرهم نيرهم كتيلو بلكاتي تشعته حساب مغابي تشعته ناي عدو عاوت بزبل رأستي اندغنا ناي بلصقنا مسلن متصبق ممرح توهيبو اتكبرت دما ازوم اللوز بحالو ناي ميديا سراويت مغابي 14 ابديس ابا بياسان زنبره مفراس ناي ابايتي مغنياتاو مخانون مأمان ازو جلن خسرح امام توهيبو بدحري انصار دبرصين فتلو ورق عالم قبر واحد أمانيل تاي دندان استفلالي ناي ميديا بروباغاندان ككايد ممرحي قبل صغنات واهيبوم إذا توشتي إثيوبيا سرح استعزز سرحيتي نجزيد ما نبزحات سوات التاليلي ونان فيسبوك تكال ميتاون نزن نحاسوت أكاونتات حانيقم مرادن مدمساسن عدي وعلن نابنت 4 معالتي 4 سلستن نود بشاشة زمقوس صحفات زرقحة هانا تادست بالأكاونت نايزي أبنتيا ناب إيرترا زقنع تتصابوت الدما نره ودب ورار عسب جينوسايد فانو حوحات تانكتات وفيرن سراوي تتصقعو زبلوز تفلاليو أرئستات كقاوحو تفتينو مالو مغطلتانا يزن باريوم اتوم لعلنا تغسنايوم بمريحنة زريهون تشومه سيساي أجينا سيوم تشومه ناتنائيل مكونن إرمياس لقسن لومي أبزو حسور نايسيت أنا سرح توافيروم زركوبو
إذا خمس دخونه حدا زجرم نجر دم خنقركم ريدوان حسين نحدا سب كابزوم أسيت أنتي شدش تشح دولار خفلون تبلناكم كا شدش تشح دولار لومي حنت دولار 130 انتهى بإثيوبيا 130 بشدش شحر بحوه نحدا سب شوعت 180 شح برخفل مالتي إزي أبزحها حزب إثيوبيا بتميتن عصبان حمام وقن معن تاعت قصيران كلا ريدوان حسين زر زرو زلو مهيا كابي مسيودو تبلو لهم ود بشاشا كم زيلو زبطنو زلو كم زيلو زمصو وردتنيا ገንዘብ ይቦሉ እነውልኩም ነጋውስ ዓረብ ከም ከልብ ኾሮዲዮ በየማኑን ጸጋሙን ዘሃብና ካፋካ አብስተባሃልካ ያውዕሎ ኢሎም በማዕዳ የላድድዎ እሺ ጎይቶተይ ታዛዥ ነኝ እንዳበለ ውርደት በስዕል ሪኢኹም ማ ዘይትፈልጡን ተሊኹም ይኸው እብሉ መሐራ ይኸው አቶ ጌታቸው ረዳ ነመበገስ ግጭት ፕሬዝዳንት አሰፋ ወርቅን አብይ አህመድን ዘመልከት ለው መዛሃብ መግለጽ الب زي بقول أقول فلسفنا درديركا أما شغورا قالات محبا وي بحر زبلار استلعيلكا كساد كذا حنقا آدا وكتزلق مفتاني كنيتنا كم زبلق أماريتات بمسرتو كاب أجنداتات باور مينتين زبقسي نايم حرق لولاو كهدئ سلزي كاله قداي كي بحرم تيكان زولو وطرن متمزازو زتكبر فتنة زخون فايدا يبلون በስቴዲዮም ላይ ልክ እንደ ትግራይ ለክሶ ይነገራል ከትግራይ በላይ ለክሶ ይነገራል ብለን የምንጠብቀው ቀጣዩ ክልል ኦሮሚያ ክልል ነው ኣብ ታሪኽ ኢትዮጵያ ዝሓለፉ ስርዓታት ክኽተልዎ ዝጸንሑ ዝኣረገ ምርኩዝ ዝሓዘ ዝጎበጠ ውዲት ምዃኑ ካብ ማንም ዝስወር ሓቂ ድማ ኣይኮነን أبزن زحلف عمتات إثيوبيا ودب جيبوتي بقدامنا تتكملوا من باران درجات 95% التوات سددن بمجدز ودب كسدت سنيو كم زفلت منجست إيرترا دحرنا سنت إثيوبيا ودبات عسبن مسوعنا إيرترا محدرا وأقل قلوب ترى يشفن سماو خفليت مدما ببات إيرا بركة في لاخت قلقلولو إيرترا في كده من بارا يذكر انت هونتا ابزف الحطما يتطقا زبسله باستا خوينا ولقلط الى معباله ايرترا خو حط الله سلا زي كاله نتصبو غسغاس زرز نبر زمدنا بمبتخ ودب جيبوتي خطقم ترى እኛ ያን ብር ተጠቅመን በጅቡቲ በመጠቀም የምንፈልገውን አገልግሎት ማግኘት እንችላለን ስለዚህ ከዘለቀታው አንፃር ምንም እንኳን በአሰብ መጠቀም እኛን ምናልባትም የኤርትራን ያህል የሚጠቅመን ነገር ቢሆንም አሁን ካለንበት ተጨባጭ ሁኔታ አንፃር በአሰብ ወደ መጠቀም ከኛ ይልቅ ይበልጥ ኤርትራን መንግስት ይጠቅማል የሚል ድምዳሜ ላይ ደረሰ إذا حق خمس الله خوينو نمنتاي دا علومي كالي جاليدا خفتر تدليو زبلو حطوطات كل علو قدني خون أستوعي الودحة وبوي لو منجستي إيرترا عم مفتار زوبا وهدت زريو زلو قسقاس كابا هجرات معراب صبوق عين خرك بايك ألن أبنت أب السودان زلو خونتات كابو زبقاسيو سلام سودان بإيرترا متان كون كي كون مزرق زقبر زلو حتى أكالوي بتوصاي أبي إثيوبيا زلو مرحنت بهجرات معراب سقط سلا زقبرو اللي زلو نودايك إيه بحر مملعل نزلو زمدنا بمزرق ترى إيرترا بقرن أفريقيا نمدخامو أبز زوبازي كم كند أدخار هجرات معراب كوينو خعي تحت إزلو نيش تيت أباي وينوس كاركتر دما قداماي مينستر أبي أحمد سلازي زكالو حمزلو مدرتات بدفيت هجرات معراب زقات وزلو لمد مدرخ تياتر مخانو تلمدين بوليتيكانياز تنتنو تريتيو ይሄ ለኢትዮጵያ የኤግዚስተንስ ጉዳይ ነው ቅብጠት አይደለም ምን ምርጫ አለ መመኘት ይቻላል ግን እንዳልኩ የአሜሪካን ትዛዝ ከሆነ የአሜሪካ ፍላጎት ከሆነ ክልተ አብዘይ እዋኑ ጉዳይ ቀይሕ ባህርን ኸልዕል ዝገበርዎ ማሕልቆታት ብዝኾነ ወገን ጉቡእ ዝኾነ መልስታት ክወሃቦ ስለዘይ ከኣለዩ ንምጥቃሶም ዝኣክል بحافش شاب إثيوبيا أزوم السعب قدلات أبكن متحدش مريحنة تقتيرهم مهلا ومتقص شعقوات سجم إثيوبيا بزوح انتقونه زي معوري مقرحة سجاتات هابتها هجر بجبوك كم مقرح بزي مخال أمونجو هابتاماتن دخاتاتن كتمان قطرن كللاتن منقستاويانن بحتاويانن وهابتا أقل قلوت تمرتن تعنان زلو ناي نابرا فللي ناي مدرن سماين فللي مخاني قرب محبراوا أقل قلوت أبروحو قطرات دارقا يلن كبهالي كان بالشونان سعبيناتون سور السدد بكل صفحتات منقستلو أب فينانساويان تكالات أبيات صحفتات منقستي تصدتاويان تكالات
ትምርቲ ሕጋዊ ጉዳያት ሕክምናዊ ጉዳያት ጉዳይ መሬት ኣታዊ ውሽጢ ሃገር ምምሕዳራዊ ኣብያተ ጽሕፈታት መዝነቶም ተጠቂሞም ረብሓ ዘኻዕብቱ ሓለፍቲ ዝርከብሉ ትካላት ኮይኑ ምህላው እዩ ብፍላይ ዓበይቲ ኮርፖሬሽናትን ፕሮጀክትታትን ኣደዳ ብልሽውና ሰራርሓ መንግስቲ ኮይነን ዝጸንሓ ትካላት ምዃነን እዩ መንግስቲ ኢትዮጵያ ነዝን ምፍዋሱ ሓንቲ ኮሚቴ መቋሙ ዝዝከር እኳ እንተኾነ ዛጌታ ምፍዋስ ዝጸገማ ዝጥቀስ ምዕባለ ክትጻወት ብዘይ ምኽኣላን ድማ እዩ ዝቕባበ ጉዳይ ጸሊም ዕዳጋ ኣብ ኣዝዩ ዘተሓሳስብ ጉዳይ በፂሐ መርካቡ መንግስቲ ነዚ ሽግራት ምፍታሕ ዘርእዮ ተበግሶ ዝጥቀስ ፍረ ክርከቦ ብዘይ ምኽኣሉ ብደሞዝ ዝኽፈሉ ዜጋታት ኢትዮጵያ ዝኸበደ መነባብሮ ክሕልፉ ተቐሲቦም ምህላዎም ሃገራዊ ዕዳ ኢትዮጵያ ሓደ ካብቲ ቀንዲ መሓልኾ ገስጋስ ቁጠባዊ ዕቤት ሓድሽ መሪሕነት ኮይኑ ይቕጽል ምህላው እዩ በዚ መንጽር ኢትዮጵያ 28.1 ቢልዮን ዶላር ኣሜሪካ ልቓሕ ክህልዋ እንከሎ ውሽጣዊ ዕዳ ድማ 1.5 ትሪልዮን ብር ከም ዘለዋ ፍለጥ ስለዚ بزغون منفس نزاع استدهلهم دك إثيوبيا حطوا خيل علو بحر تبل ماويت صوصويا العلكا مهوتاتهم اتخال الشطراء ودحاو السودان لا السودان كو بكينيان بإثيوبيا نهت تدفع ذلا ناي عرب إمارات ناي RSF وانا دقفتنا محمد دقالوكو إثيوبيان جزانين لساتن أولا إيجاريين سوماليان يجيبوتن إيرتران عبي كم زلوات فلترها سلازي تحبرات تيجار زبالس سويلو تي أرمون تي بانور نينهم بر وشتسي بتوخان تولي استودي تبر بيرز استودي بزاف قرنقني بناي إثيوبيا قرنقني تولي استودي سلازي ترجم يقولون إيرتراس أو أنحتس من إنجليزي قدم ونك تأتوين هرا تناي فرد كام وقت سؤال هاي توهايلو محزنة ناودي توهايلو سؤال كا بتزنورة وقت فرد كاين بير زخون يكونن كم مسرته تتحسوا تلاحظ زخون يكونن سلازي بيجاد ناتمرحة نايكرن أفريقيا عادتات نحدا متأنس لمعات الرجاجي تأنس حزبنا الرجاجي أنس يكون مخمع علاء النكاس محساس دونكرنا أيه لك الله يوناي زخونس أيكونن زبيجنا من قصتنا قرن أفريقيا إيجاد زبهرسي ترجم زي اللي يهركادني سلازي ارتاح وصل لهم على نعايز جرم يكوني تتأتوا تلاقي حقوسكم تلاقي حزنكم اوكي نشتن ملسكن بلنا بإثيوبيا اب سودان زغبر زلو كينات بناي حمشت شدشت لعلين زخونه هاجرات اب ناي حدحداو كينات زغبر زلو سي قال كفال نايتي تقاوم كم منغست زبال اب قال ጫፋት ናይ ኢትዮጵያስ تعليم يغبرالو بايታ ተዋሂቡ ማዕስከር ተዋሂቡ قال زبال زيناتات معرخ እንዲ حقነት አለው ንእግረ መንገድ خبره تنكف كتبلنا ካላይ ነገር ናብ ሓደገኛ መንገድ ክወስድ አይክል እንደዚህ ከምዛ አይነት አሰላልፋ هذه افتي نبي شاكل جومز ناي غامبيلا كم ونقف ناي محرا عرب امارات بوتا توهيوا اتي ناي هوت دغافو هاوي ناي دعم سر حيدي ناي محمد دقالو وتدرته يسلطن له يوم يبال بوري سمعيو ياو كسا حزيكن قيوتي رخوكن كوم غني بحالي بخالي وغن كعتا يبحالتي معراوا قلاتات نعرب إمارات شيطي كاب تكذا جميركا كاب مرب جميركا كاب ناي حمارا ناي أم حجر كاف جميركا كساب ناي غامبيلا كسافتي قدب بينشانغول غومز زبحال نسو بمولو ناي عرب إمارات عدقات يا زويل الله كاب منقص ناي أوراميا مالتي كافتي حز مرح زلو ناي بلصقنا وجيله ناي أورامو أهريت سب غزيه مالتي نساتهم دبر زيتنا ولا نصوع ختمه لول ناي أفريقيا كتما خوينا ختنص توعاعلنا نا مفراساتنا لنا زل بعلم بغلص هو منيرو سلازي مريت تعدق الله مالتي بغنزب نابئنا نملس زلنا عرب إمارات اتني 15 ني 17 كفله زمان زنوره
كسر عصرت الشعته صنحنا بعدها مجزاتي كم بحدش كتبت عصاته تمكر لا مالتي بخمي قراءة مثلا كافتي تمالي بقلع بوتادر بميليتاري وريرم يوم تحجوا نيرم تبعدن لتهم زيجاتات كيفهم زعيلهم بقانقهم ببحالهم بأملتهم بهيمانتهم ببوليسهم يوم تعنوا نيرم لو مجن ود عدو تكبر تود عدي نايتهم مقلقل باري أيو كدام أيو كاو نعو قرشي يوغو نسخة مريت يوغو كاو سعد قناعي ناولو هذا لومع مريتنا إثيوبيا بعرب إمارات يقبط الله عب قرن أفريقيا وزي دمونو من تزلا عرب إمارات ودبات إرترا كتم حدروس دلين عب تحت بحر دلو تفترة وتقع ناي إرترا بحيلي ختموز موزة دلين لومع مريتنا إثيوبيا ونكمو نعدقت نحرشا خمدنا حد أو أورميات وهايواني سنداي ناي سنداي يا سندي اللي ما هتزعم على أبي أحمد جهرلو ناي عرب إماراتي جنزب هياس تمرت عدقاته بعلات المعلم مالتي عبين شاقول جمزون كمو أو جنب خمو أو تجري كمو أو كل لهم حرا خمو خون يسرح هذا له عرب إمارات ولا نترك إلى خانة المسيح لك الله ناوي حمدس زخل تتقاسي زخل جنزب تحب جزء الله نترك إلى خانة زدلية تصل له فيت على الانترست نايو على سأل له بيكون مختصه عدليت عبز الزوازي اختصه عتدلي نا ايكونوميك بوليس لوا لعلنت ناي جيو بوليتكس كتقاطر ايكونوميك كتقاطر بوليتيكا كتقاطر ميليتاري كتقاطر ايا تنقطع زلا وزي كله تقبر نحر خوينا خاني نا قد نعا مساسي حيلي اوشتي كتكل الله اوشتي خاط خيلالا بناتا بلقلق زبل بناتا دولارات زعمزع عمرو زشطه خبرنا هاجر لونت ناي عد زيولو مريت ناشنشنه كاوشت عد حليفو ندق شيط ديكتاتور صار فطران زخونه مرحي الله سلازي تمريت شيط الله ديو كم تساز حسوتو جيوبوليتكس نايقرن افريكا خطقاطر انديا تخزلا لنا نعا برز خفته بورق حبيلو زخفته مرحنت انديا مناتا تلا خوينو ميليتاري خعلم زع خبل اصوار زع غيرو زنقاس حيلي رخيب الله سلاز نسخانا عليه روحه يرغاغط الى حساب زامنسلو ساون تخيد الله سلاز نحنا كم زيغاتات كن نو ليلاو ميريت نا ايثيوبيا تقاطر يلكن جو بوليتكس نا اي قرن افريكان سخيخت وننيو سخيخت تقاطر يلكن قيح بحري او حرقه تورقيه يلكن إلنا هنقارس زلنا نحنا خباب زلنا حزبتاتنا نخون حزب السودان حزب إرترا حزب إثيوبيا حزب كينيا حزب صوماليا كله أو قرن أفريقيا ذركب حزبي نخوم عين زمناو زخانة بعده ورار بعده مجزاتي إلنا هنقاوم زلنا لك تسأل الفاقن حرقة 5 خلنا مخنيات سمنان بات كل جزء عالم حرقة الله عمونجو بحيل عمتي زلنا عمونجو عمت زلنا كل جزء فتق الله سلازي ناقدني حرقة خلو حرقة دا ناقدن كوي خلو عمونغو قواطن عمونغو تقو باطن قب يلن خصاب زيالكا عمونغو قب ما زقودا له ويدو سبر ويقر سبر الله زيكو قدن كوي حرقة خلو نتا حرقة سوق البيسكا هلو خامي ترقا قص يخون زلو تملس مو نخلو حق من رتبنا ز 5 نغير شو او مريتن او لاونتن زي موت سم مويتو خاني للاونت زي وحس حزب انتهاليو بعداو مجزاتي اتو سلازي نسجن انا اي مرصني زخفل واقا خفيل كوالا للاونت كختو حس لك تمالي بتجباركم تمكروا للاونتنا او حسناينا سلازي حازون للاونت كان محاسي زلك انبر نخولو دو اي نخولو اللي كان حساب اتيخا هاجر حرفكا تولو مخنيات يلن حنتسي حجي بزح ابز بفلاك ابز لنقنه كم دلا عينت زلابع زيناتات يزلا اتناي دبلوماسي مواقراتس كمزي تحاده بتناي تحاده منقد تحاده بتناي تحاده منقد نابنت اب ايرترا سعودي جبصي سودان تاريخه كومون سعودي امريكا
ግብጽ ወን حاجه ከይደል ይከረንበር ነው አሜሪካ ዕድመ ቀሪቡ ላይ መስለኒ ተዘይ ተጋገገለ ስለዚህ ምናልባት ግን እዚ ነገራት እዚሲ ድሕር እዚ ሕጂ ዘሎ መንግስትና አሜሪካ ገለ አንጻርና እዚ ወይ ደጋፍ በዓል ኢማራት እንተመጽዩ حدقة خطر خل زبل قمت هلا كله كل جزء مرئي خاصي الجلس بجلده الجل كاب الجلس جلده خاب الجلس عاري خنن ما تكلني حجر كتايوي ما كريها لو الناس نهي حجري ولا ما رام يمسح حجوس مستر بايدن يمسح مستر زعمزع لو الناس أحرف هي ينزل ما تكل كله كله حزبين مريتين بعلي إذا محدر طهنا يمحلاو عرسخنا يمكل خال بحقتات علم تجزأنا يمخان كل جزء دلونة كله كله قاله مصريو قاله يمصن تبهنا قرل مستر بيتر ديو خمص مستر جيمس نعها قدايك هنا كل جزء عم تكركح تأمنا لك أو علامات تكركح تأمنا لك حجر كحتوحس حجر كحتحلو لك معك أنا حسوي سلادي عمريتك فتحوا خين كحت نبر قديت خاي عمريتك تسوق عمريتك مريت كان لو نت كان كبر خان تاريخ كان بحر خان كتعقب نوري سلادي نسوي معك أنا خا وشتاو حقتاتك إذا كامبر الجلسي دحرق الجل خمس اللي خون سي مثلا خمس يخل زي خمس يخل جن قداك يكون نسخة نتعطوك عينا فرنجي مثلا عينا فرنجي لا بمنت كاي تدردرني خرب شكاري وعير بشكانسي أو قصم كاي جلنا زخوانا سوف خدفركا زي كدفركا توانا قداي تسعة مئتاو أو حمبرت إيد كاي جلنا مساحة جلنا تتقاب برحريو منك بتصيو زي واصع خوين ريو مساحة حوير خسر حغل عالم كاخومي كلمة دلون ناس لك مخانو نهاجر كحتو حسبوع مخان كان حفيتك كاب حيلي مساحة لسلس يدين الشيء قلنا فرقة تطعيمو صخام كتكم غير إيو خنا برد لي سلازي خام خاون سي جزع يا راح يدل يكا نيكولير كام حازم نيكولير تحول وصاني ذو الامنات لين انا دعل نيكولير تحليون محاز زخفي يكونن جن كل جزيس حسب مركز اخاخت نبر زلكا ذو الامنات لين انا منك بصيو منك بريو منك حجزني من يحجزني نسكاك لك مسرح يلي كان كالكوليشن كا حزبك خميجركا توحس هاجرك خميجركا لهم نتا تحلوها هاجرك خميجركا ناول معاتنا ديمقراطينا فتحي نبهال عقبه بهال خمي تسفحفح ابنتك خمي تسفحفح تفتره هفتها خمي تقوم له كتسرح ذا كامبر دحر 10 عام سي بيشتر جيمس بهال مرحه خوين ماتش نعايكم زي جورين يلكان تاي كان كان تاي نحز جوريكا حز خط قبر ذا كامبر سوس قداينا يكونن يغلق من على بتوي سكحنا سلازخنا ذا حلف عمتات اندي نسي دحريت زملسنا زلو وي زي شغلنا زلو اوركاتك كل جدي او زموت ነገር حسخا خمس فطر اوركات ناتك حبلصኛ خمس فطر አይተጣላጥ تردي كاري كل جديس بلع له زموته كبع الحسخا يفطر ويكع خاب قدما وختقم يزله نعو خمي نسخه بزدخم كقوطر خاني نعها ختقملك دل حيل له سلان سخات موت يلكاني تنور موت كوني خيمت كون كتموت سلازيلك كتدكم يلكاني ساعه تنكر لك خلو دي تنكر كما مسوطها طلع خون يفرح كاي خوينات يلعن كاب خوينات كلعلك بسلامه منقدي مسخ خسرح يدلي سلازنا اخاتم صاي يخلك علي ፕሬዝዳንት ኢሳያስ ምስ ፌደራል መንግስት ዝተባዓሰብ ብሰንኪ ስምምዕ ፕሪቶሪያ ክብል አቶ ጌታቸው ረዳ ተዛሪቡ ነበር። ፕሬዝዳንት ክልል ትግራይን ኣብዚ ሕጂ እዋን ኣማኻሪ ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ኣብ ጉዳያት ቀርኒ ኣፍሪካ አቶ ጌታቸው ረዳ ሎሚ ምሸት ምስ መደበር ዜና ኤንቢሲ ኢትዮጵያ ዘካየዶ ቃለ መሕተት ተቆሪጹ ዝተመሓላለፈ ኮይኑ ንሱ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ቀንዲ መበገሲ ግጭት ፕሬዝዳንት አሳፈወርቅን ፌደራል መንግስትን ስምምዕ ፕሪቶሪያ ኢሉ ከፌደራል መንግስት ጋር ግጭት ውስጥ የገባው ፕሪቶሪያ ተፈረመ ብሎ ነው። ምንም ጥያቄ የለውም። ይሄ በግልጽ የያዙት አቋም ኢሳያስ ተخلفና ማለት ተደናቀፍን የያዝነው ፕሮጀክት ቲፒኤልኤፍን ለማዳን ሲአይኤ ያመጣው ፕሮጀክት ነው። አብይም የዛ መሳሪያ ሆነ። ስለዚህ እነዚህ
ቲፒኤልኤፍ ባለመጥፋቱ ትግራይ ሙሉ በሙሉ ባለመበርከኳ ያኮረፉ ሰዎች ድንገት ህብረት ፈጥሬ ከነዚህ ጋር መንግስት ጥላለሁ ብለህ ስታስብ this is the height of stupidity። ጠቅላይ ሚኒስትሩ ሬድዋንን ልኮት ነበር ብቻ ሳይሆን ነገሪቱ ምን ለምን አትጠይቋቸው ተነጋግረን አንድ ቃል አስተዋውቀን ሞዴስ ይዘን እንዲምፈልግ ነው እያለ ያለው ጠቅላይ ሚኒስትሩ። ሶ አብረን የምንኖርበት ከነ ልዩነታችን የሆነ መንገድ እንፍጠር። ነገሪቱ እኛ ያው የስራ አስፈጻሚ የቲፒኤልኤፍ እንዴት እንደጮኸ ራሳችን ሊመሰክሩ ይችላሉ። ማን ናችሁ እናንተ እንደምትሉ። ስለዚህ መንግስት እንጥላለን የሚል ሂብሪድ ጠቅላይ ሚኒስትሩ የሰጠው መልእክት ነው የሚለው። የኤርትራ መንግስት ኢንቴንሽን ክሊር ነው። ግጭት ውስጥ ከገባን አድቫንቴጅ ይወስዳል፣ ላስቆመው አልችልም። ስለዚህ ያለን ልዩነታችንን አብረን ብንሰራ ነው የሚያዋጣው ብሎ ጠቅላይ ሚኒስትሩ የሰጠለከለ ሁላችንንም አግኝተዋል። እኔ ጋር እንደ 10 ቀን ቆይቶ ነው የተመለሰው፣ ግን የተቀበለው ሰው አልነበረም። ትክክለኛ ገባ ነበር። ላይት ኢንተርቴይንመንት